نحن نعمل في المتحف الفلسطيني لتاريخ الطبيعة والإنسان، وبنحب نشارككم اليوم في حدث مهم جدا يتعلق بالمتحف ويعود إلى عام 1997. دعوني أحدثكم بداية عن متحفنا. أسس متحف تاريخ الطبيعة والإنسان في أوائل القرن العشرين، وبالتحديد عام 1923، لكي يعرف بتاريخ فلسطين الطبيعي والثقافي وينظمه ويثير الاهتمام حوله. وشأن في ذلك شأن جميع المتاحف. يهتم متحفنا ماذا؟ بشكل أساسي بنفسه وبتاريخه. هذا الوعي الذاتي يؤدي إلى إعادة تعريف دائما لماهية مؤسسة المتحف. فدعونا نقول أن هذا في الأساس هو ما ينشغل به المتحف، أي نفسه. المتحف الفلسطيني للتاريخ الطبيعي والإنسان متحف جوال، أي ليس له مقر ثابت، إنه دائم النزول. أما مجموعة مقتنياته فجوالة تهاجر نحو ما يستقبلها من الأمريكا. فهنا مثلا المتحف في أثينا. عندما أسس المتحف أنشئ على طراز متاحف القرن السابع عشر، والتي تشكل انعكاسا للتاريخ الاستعماري، وتعرض أغراض تاريخ متاحف تاريخ الطبيعة والإنسان، أغراضا سلبت من السكان الأصليين عادة في المستعمرات، وباتت حصيلة من ذلك الصيت بسبب مكتنف الخطاب العلمي الذي يحيطها في المتحف. ارتبط هذا النوع من المتاحف أيضا بمشروع الدولة القومية ونشوء حركات قومية أوروبية. لكنني على يقين أنكم تتساءلون الآن لماذا ينشأ متحف فلسطيني لتاريخ الطبيعة والإنسان في ظل وجود هذا التاريخ المبطن لنوع المتحف. ولكن هل يغير هذا التاريخ أن يكون مؤسس هذا المتحف هو الشعب المستعمر أو السكان الأصليين؟ وهل نشأ المتحف في فترة أنتجت هذا النوع من المتاحف؟ يحاول هذا المتحف أن يحافظ على حالة إثارة متواصلة لهذه الأسئلة من خلال طرحه على نفسه باستمرار. إنه يواصل تفكيك تاريخه ومحوه وإعادة إنشائه. طيب، انتقالا للحديث عن العمل الذي أربكنا، نستهل بقصة هذا العمل التي بدأت عام 95، حيث شارك المتحف في معرض جماعي في مقر الأمم المتحدة في جنيف، وقرر حينها أن ينقل 5 شجرات زيتون من فلسطين إلى حديقة المقر. وهذه الصور لعملية نقل الأشجار في فلسطين إلى جنيف. ستقرأ عليكم زميلتي بعد قليل تقرير خاص بتفاصيل هذه المشاركة، ولكن لتحقيق فهم أشمل للموضوع زرعت الشجرات ال5 في حديقة الأمم المتحدة، وكانت قد نسجت عليها علامة فارقة كالتي سترونها هنا في حديقة المتحف هذا. خيوط تطريز ملونة تقترح إضافتها موضوع عملية تطعيم النباتات أو الجرافتنج الذي ينتج أنواع هجينة. فقد كانت الفكرة حينها أن نرى ما إذا كانت هذه الأشجار ستوطن في سويسرا وماذا سيحصل لها. حين عدنا إلى هذه الأشجار تركناها هناك في حديقة الأمم المتحدة، في حديقة مقر الأمم المتحدة. عندما عدنا بعد 12 عام لم نجد سوى شجرة واحدة، لا في حديقة الأمم المتحدة بل في حديقة متحف النباتات في جنيف. ليرفع المتحف حينها قررنا أن نرفع دعوى قضائية على مقر الأمم المتحدة لمحاولة إيجاد باقي الشجرات. أترك زميلتي أن تقرأ التقرير الأول، وهو التقرير الذي رافق الأشجار
1995. شجرة الزيتون هي رمز السلام العتيق. إنها رمز الشعب الفلسطيني واحتفاء الطبيعة بعراقة انتمائهم لهذه الأرض. إننا نحضر شجرات الزيتون إلى جنيف لنعرضها في معرض الفن الذي تقيمه الأمم المتحدة، والتي هي أيضا في انتباهته الضرورية رمز قديم آخر للسلام. يقصد لهذه الأشجار، لا سيما تلك التي سنزرعها قرب المعمار السويسري حيث يقام المعرض، أن تفهم بمثابة كيانات ممثلة للطبيعة. ولكن هل يمكن بعد الآن اعتبار أي تمثيل كان ظاهرة طبيعية؟ هل بمقدور ما هو طبيعي أن يبقى طبيعيا حين يتحول إلى رمز؟ هل تحتمل الطبيعة كما هو الحال بالنسبة لأي رمز آخر أن تدرك باعتبارها عنصرا أو رمزا ثقافيا؟ إن تطوافها بين هذه الخانات التصنيفية مشدد عليه في كونها مهجرة من أرضها الأصلية ومحمولة إلى بيئة جغرافية تبدو غريبة عنها. أوروبا، الأوكسيدنتال بارك، مناخ طبيعي وثقافي مختلف. هل تحمل هذه الأشجار مقومات نجاتها في بيئتها الجديدة بعد انتهاء المعرض؟ وعلى فرض استطاعت النجاة لوقت مديد تلو المعرض إلى حين رؤيتها عناصر طبيعية وزراعية في مواجهة العناصر الثقافية والمعمارية، وقت طويل بما يكفي لترى ظاهرة طبيعية، وقت ننسى بفعل مديه أنها تمثل فعل التهجير، محاطة بفيض من الأشجار تعلوها سماء واحدة وتحتضنها بيئة متساوية. هل تبقى غريبة بعد كل هذا الوقت؟ نترك هذا السؤال للمستقبل. أما اليوم فكل ما نستطيع فعله إحضار أشجار الزيتون لتستمر في البقاء والنمو حتى وقت طويل من انتهاء المعرض ومن مبارحتنا جنيف والأمم المتحدة برموزها وأحداثها الفنية. نأمل أن تبقى هذه الأشجار حتى وقت طويل كفيل بأن ينسينا الأسئلة التي أثارها وجودها، وكفيل بطمس المعاني المتداعية عنها. إلى ذلك الحين، وانتقالا من احتمالية هذه الأشجار بوصفها ظاهرة طبيعية إلى ما تخلقه من وعي حول الهوية الثقافية، نحلم أن ينسى كون هذه الأشجار مهجرة، وأن تضيع للأبد حقيقة عدم انتمائها الأصلي إلى هذا المكان. حتى ذلك الحين نختار صياغة بسيطة لكائن حي، لشجرة زيتون ستعيننا على فهم عملية دائرية من تداعي المعاني، حيث يتحرك المرء استدارة وعودة إلى نقطة البداية في تفريغ لمعنى حملته اللحظة السابقة ولرمزية عنصر ظن أنه واضح التعريف. هذا المنهج الدائري سيقربنا من الحلم والهذيان بالعودة الخارجية التي تنبض في النباتات وفي كل شيء آخر ذي علاقة مع الطبيعة. المواسم، الذبول والعودة للحياة، السقوط والنهوض، الحصاد والبذار، الإيقاع القديم للمجتمع الذي ينمو، أشجار الزيتون. شكرا زميلتي ملك. إذا تركت هذه الأشجار في عهدة مقر الأمم المتحدة
لتمتزج مع الطبيعة السويسرية ولننسى أنها ليست من ذاك المكان. وبعد 12 سنة رجعنا إلى حديقة الأمم المتحدة ولم نجد الأشجار، فبحثنا في جنيف لنعثر عليها هنا في حديقة النباتات. وبعد بحث رفعنا قضية على الأمم المتحدة، وستقرأ لكم زميلتي حنين التي تعمل في قسم علم النباتات في المتحف تقرير كتبناه بعد رفع القضية عام 2008. يسر قسم علم النباتات أن يزف إليكم نصره في المحكمة الفيدرالية العليا السويسرية، فقد قدمت القضية بالنيابة عن 5 أشجار زيتون للمطالبة بحقها الشرعي في الحصول على الجنسية السويسرية كونها استوفت متطلبات التوطين خلال الأعوام 12 السابقة. رفع قسم مقتنيات المتحف عن هذه القضية ودعمها من خلال بحث شامل ووثائق متعلقة بقضايا اللجوء والهجرة والمواطنة والتوطين والمنفى وحق العودة. رفعت في هذه القضية دعوتان، وجهت الأولى ضد الأمم المتحدة اعتراضا على سماحها بإزالة الأشجار من منتزه أريانا. أجازت الأمم المتحدة عملية تهجير هذه الأشجار دون اتخاذ أي إجراءات لحماية ظروفها باعتبارها كائنات دون دولة لاجئة ذات أحقية بحياة كريمة. أما الثانية فوجهت ضد كانتون جنيف وضد الحكومة السويسرية لعدم قبولها طلب التوطين الذي قدمته الأشجار، علما بأن القانون السويسري ينص على أنه يحق لأي فرد طبق المعايير المطلوبة بعد الإقامة لمدة 12 عاما في البلد تقديم طلب توطين والحصول على الجنسية السويسرية. تتضمن هذه المعايير والشروط دفع الضرائب واحترام القوانين واجتياز اختبارات اللغة والثقافة السويسرية وعدم تشكيل خطر على الأمن الداخلي أو الخارجي. وقد حققت هذه الأشجار جميع المعايير المطلوبة بإقامتها في البلد لمدة 12 عاما امتثلت فيها للقوانين والأنظمة. ورغم ذلك تصرف كانتون جنيف بعنصرية إذ رفض منح هذه الأشجار حق المواطنة واحتمالية الحصول على إقامة دائمة، وبهذا يكون كانتون جنيف والحكومة السويسرية قد أنكرا على هذه الأشجار إمكانية العيش بكرامة، وهو الأمر الذي تستحقه سواء بذاتها أو باعتبارها ممثلة للشعب الفلسطيني. يحتفل المتحف بتأسيس سابقة من نوعها في العمل المستقبلي لقسم علم النباتات. شكرا. إذن كان ذلك عام 2008، ومنذ ذلك الحين والبحث عن الشجرات ال5 قائم. حتى البارحة أو حتى قبل عدة أيام بدأت هذه الشجرات بالظهور في حديقة المتحف هنا في المتحف الفلسطيني. كما ترون كان في إعلان على السوشيال ميديا. إذا اكتشف طاقم المتحف هنا عدة علامات على أشجار الزيتون الموجودة في حديقة المتحف الفلسطيني، وهي العلامات ذاتها التي تركت على الأشجار المفقودة في جنيف: خيوط تطريز ملونة ملتفة على 5 شجرات، ليتصل طاقم المتحف بطاقم المتحف مستفسرا عما إذا كانت هذه هي الشجرات الضائعة ذاتها. فوصل طاقمنا ليتفحص الوضع، ولهذا نحن هنا. وهنا نعرض عليكم استنتاجاتنا وأسئلتنا الأولية. من الممكن جدا أن تكون هذه الشجرات هي ذاتها التي بعثناها إلى جنيف عام 95، حتى أن الصور الأرشيفية من متحف الطبيعة والإنسان تدل على ذلك، يعني في تطابق. ولكن إن كانت هذه هي الأشجار ذاتها فماذا يعني كل هذا؟ ولماذا أتت هنا؟ وأين كانت آخر 10 عاما؟ هل يعني رجوعها أن الشجرات تمارس حق العودة؟ هل كانت مخبأة في مقر الأمم المتحدة
إلى حين بدء تطبيق حق العودة؟ لماذا تظهر مجددا في المتحف الفلسطيني؟ أيعقل أن تكون أخطاء في العنوان، فالمتحف الفلسطيني والمتحف الفلسطيني لتاريخ الطبيعة والإنسان متشابهان جدا بالاسم. لماذا احتفظت الأشجار بعلاماتها رغم أن هذه العلامات وضعت لتدل على التهجين وسياق الهجرة؟ هل هذا مقترح لإجراء التهجين هنا أيضا؟ هل هو دعوة لتخلي هذه الأشجار عن نقاء أصلها والاختلاط؟ هل نستشف مما حصل علاقة بين ظهور هذه الأشجار ووجود معرض التطريز في المتحف؟ فلف الخيوط على الشجر بهذا الشكل هو من أقدم سبل التواصل وترك العلامات، ولكن ما الذي تدل عليه هذه العلامات؟ لما تعود هذه الأشجار إلى حديقة المتحف لا إلى التلال والجبال التي إليها نحن؟ أيعني هذا عودة على مستوى الرمزي بدلا من الفعلي؟ على كل الأشجار في حديقة المتحف يعني تقدروا تطلعوا عليها بأنفسكم وتقرروا معنا، وشكرا جزيلا.